وأخواتها. قال: من أخواتها؟ قال: سورة الواقعة وعما يتساءلون وإذا الشمس كورت. قال: وما شيبك منها يا رسول الله؟ قال: قوله تعالى: فاستقم كما أمرت. السادة الأحبة، عود كريم إلى ساحة القرآن الكريم، وقارئ يتلو بكل وضوح والصدر بسماعه مشروح. فضيلة القارئ والعلم الإذاعي والسفير المصري إلى العالم الإسلامي، فضيلة القارئ الشيخ ممدوح جودة سعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وجاءوا أباهم عشاء يبكون. قالوا: يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب. وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين. وجاءوا على قميصه بدم كذب. قال: بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل. وجاءوا على قميصه بدم كذب.
المستعان على ما تصفون وأسروه بضاعة والله عليم بما يعملون وشروه بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته أكرمي مثواه عسى أن ينفعنا أو نتخذه وشروه بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين وقال الذي اشتراه من امرأته أكرمي مثواه عسى أن ينفعنا أو نتخذه وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه من تأويل الأحاديث والله غالب على أمره
وكذلك نجزي المحسنين وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك قال مثواي إنه لا يفلح الظالمون الأبواب وقالت هيت لك أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون ولقد همت بك وهم بها لولا أن رأى برهان ربه كذلك إنه من عبادنا المخلصين واستبق
فاستبق الباب وقد دق قميصه من دبر صدقت وهو من الكاذبين وإن كان قميصه قد من دبر فكذب وهو من الصادقين صلوا على سيدنا النبي. يوسف أعرض عن هذا واستغفري لذنبك إنك كنت من الخاطئين وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه
سكينا وقالت اخرج وقالت اخرج عليهن فلما رأينه أكبرنه صدق الله العظيم. إنه نبي الله يوسف الذي ضرب الله فيه مثل العصمة، تعرض إلى مكر الإخوة وكيد النسوة فعصمه رب العالمين، إذ قال رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه. من آيات سورة يوسف المكية تلا علينا كروان الإذاعة المصرية وسفير مصر بالقرآن وصوته الندي إلى المحافل الدولية فضيلة القارئ الشيخ ممدوح جودة سعد المقيم بهرية وزنه مركز الزقازيق بمحافظة الشرقية. شكرا إلى فضيلته وإلى حضراتكم جميعا باسم والدنا الكريم الحاج عادل الجنيني والد عريس الليلة وعريس الجنة بإذن الله. نسأل الله تعالى أن يبلغ ثواب ما قرئ ونور ما تلي إلى روحه الطاهرة وأن يزوجه من الحور العين في الجنة. وأيضا باسم والدنا الحاج إبراهيم الجنيني والحاج يحيى الجنيني أذكر لجميع السادة الحضور من كل حدب وصوت. السادة المستشارين يقودهم السيد المستشار أحمد بيك دياب والسيد المستشار أحمد حبيب، وكذلك السادة رجال الأعمال يقودهم الحاج ماجد أباضة، والسادة رجال الأوقاف وأهل الدعوة من محافظة الجيزة
والجيزة والقاهرة، الشيخ مختار جلال إمام مسجد الصحابة، والشيخ عيد السيد إبراهيم إمام مسجد الرحمة جامعة القاهرة، والشيخ مصطفى ألوان إمام مسجد حسن عزام جامعة الدول. أيها الإخوة الأحباب من أبناء الشرقية والقاهرة والجيزة، شكر الله لحضراتكم جميعا. أما عودنا الآن